صباح اليوم، وين جاينا؟ هذا جعفر العمدة هذا. انا جعفر العمدة. هلا. أجيت من مصر اخذ حق الزوين. وين هذا المكسر؟ هذا المكسر. انت منو؟ انا جعفر العمدة. إيه، ها شوف. وانت منو؟ إيه، ابن عم العمدة. وهذا شو يصير لكم؟ انا جيت معاه من طيب. شو يصير لكم هذا؟ باذنجانة العمدة. شنو هو؟ باذنجانة العمدة. باذنجانة العمدة. حرام يا معلم، العمدة حاكيه يغلط عليه يا معلم. هسه يا هو المعلم مالكم. جعفر العمدة. جعفر العمدة. شو اسمك؟ جعفر العمدة. اه. نعم يا صغيري. الدرس بالقراءة نعم. ايش رايك؟ لك هذا جعفر العمدة معصب، هذا انت منين جايبه؟ زين عم، انت شلون تثبت ان انت جعفر العمدة؟ خرب حظك، انت ما تصدق بي، هاك شوف. ها شنو؟ ها شنو هاي عود؟ ها هاي الحركة لو ها شنو هاي الحركة؟ زيك يا ابن عمي. وين هذا المكسر؟ سمعت في طلابة هون واتيت انا من مصر. شنو سمعت طلابه هون؟ ايه. وجيت من مصر. اجيت من مصر حتى حل الطلابة انا. من العمدة كفو من عندك. كفو منك يا حبيبي. وانت ابن عم العمدة؟ ابن عم العمدة. وهذا شنو؟ باذنجانة العمدة. باذنجانة العمدة. ازيك يا عمو؟ ايه. جينا هنا احنا من مصر هنا، انا والعمده. والله كفو من العمدة، كفو منك. وكفو من وحش الطاوة يا حبيبي. منين؟ وحش الطاوة يا حبيبي. لا معلم، لا تتجاوز عليه يا معلم. لا، المعلم شيء يحب يتلاطف وياك، شيء وياك. قول معلم، احنا معلم. بخدمتك.